لو انت مش عايز تعمل بديل الخشب مع بديل الرخام وعايز تعمل فكرة جديدة، اعتقد الفكرة دي هتكون ممتازة بالنسبة لك وبرضك هي موفرة جدا عشان بديل الخشب غالي. اهلا بيكم، معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم، يا رب تكونوا بخير. النهاردة هنعمل فكرة الستيل وبديل الرخام فقط، مش هنعمل بديل الخشب. الموضوع بيبقى موفر جدا وهعرفك كل التفاصيل وكل الاسعار اللي انا هشتغل بيها. كل ما هشتغل في حاجة هعرفك سعرها. أول حاجة هعرفك طريقة التركيب. بتبدأ تاخد مقاسات اللي على الحائط وتبدأ تعملها على بديل الرخام. طبعا عشان نعمل مكان الستيل، لو كنا ركبنا اللوحين بديل الرخام ما كانش هيبقى في مكان أوي للستيل، فاحنا بناخد أجزاء من بديل الرخام زي ما حضرتك هتشوف كده. طبعا أول حاجة بنشوف المقاس الطولي مظبوط أو لأ، وبنبدأ نظبط لأن الحائط ما كانش مظبوط. بعد كده بنبدأ ناخد شرايح من الجناب عشان أدي مساحة أحط ستيل ويبقى شكله متناسق زي ما حضراتكم شايفين كده. وطبعا دي كلها بمقاسات عشان أقدر أخلي مثلا لو 30 سنتي أو 40 سنتي يمين وشمال حسب الشرايح الستيل اللي هقدر أعملها. ببدأ أثبت اللوح كده وأشوف مقاسه مظبوط ولا لأ. وبعد كده كان في علبة كهرباء، باخد مقاس علبة الكهرباء لأن هي كانت قريب من الحرف بتاع بديل الرخام، وببدأ بالصاروخ أفصل الجزء ده. وطبعا بشتغل أقل شوية زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده ببدأ أظبط على المكان. بجيب السيليكون العظم التركي وببدأ أوزعه في ظهر بديل الرخام بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. بديل الرخام اللوح ب800 جنيه، ده المصري بس يعني جودة ممتازة. وبديل الرخام المصري اللمعة بتاعته كويسة جدا وحاجة يعني تشرف. بعد كده بجيب السيليكون العظم التركي وبوزعه زي ما حضراتكم شايفين كده. أنبوبة السيليكون دي بتبقى ب100 جنيه، ومهم جدا وانت بتحط السيليكون تعمل الطروف اللي احنا بنعملها دي، علشان دي أهم حاجة في الشغل، اللي انت مفيش طرف يطلع من الجنب التاني أو اللوحين لما يبقوا جنب بعض مفيش حاجة تفك، الاتنين يبقوا ملزوقين كويس. ببدأ أثبت في المكان اللي أنا حددته. طبعا أنا خططت الأول، حددت الأماكن وببدأ أقطع بديل الرخام عليها وأبدأ أثبت. كل حاجة بتطلع مظبوطة طول ما أنت ماشي بنظام. وده المعلم سالم بيبص علينا كده بيتابعنا. بعد كده بجيب علبة الكهرباء دي بفتحها بالطريقة اللي حضراتكم متعودين عليها على القناة، وزي ما حضراتكم شايفين كده بعمل لها زي طبعة في الظهر. بحط اللزق واحط السيليكون واحط القطعة المظبوطة على الحائط، بتطبع لي علبة الكهرباء بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. وببدأ أفتحها بالأقل بحيث لما أنا أثبت اللوح والسيليكون ينشف أقدر أفتح بالصاروخ بطريقة ظريفة. وادي المعلم سالم منور الفيديو طبعا. بعد كده ببدأ اروح قاطع مكان العلب بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها. طبعا الجنب ده واخد لوحين، اللوحين ب1600، اللوح ب800 جنيه. دي اسعار بديل الرخام المصري. طبعا انا مش بشتري حاجة حضرتك اللي بتشتري، بس انا بحاول اعرف لك الاسعار بدل ما تنزل تسأل، فانا بقول لك الاسعار اللي ماشية في السوق. بعد كده ببدأ احدد شرايح الستيل ال3 سنتي زي ما حضراتكم شايفين. بخططها الأول عشان أتوقع الشكل وأشوف الشكل العام بتاعها وتبقى متناسقة ومظبوطة. مينفعش أبدأ ألزق شرايح الستيل إلا لما أبدأ يعني معاه ميزان المية، وببدأ آخد الشرايح زي ما حضراتكم شايفين كده. بتسيب 10 سنتي، بتسيب 8 سنتي بين كل شريحة حسب المقاس اللي عندك. وبعد كده بجيب الستيل، بقطع الجزء اللي انا مش محتاجه في الطول زي ما حضراتكم شايفينه كده. وبعد كده بحط السيليكون بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها وببدأ أثبت كل شريحة. الشريحة الستيل دي ب50 جنيه زي ما حضراتكم شايفينها. شريحة 3 سنتي دي ب50 جنيه عشان طول 3 متر، وفي ناس بتباع ب60 حسب المكان اللي انت بتشتري منه، بس هي في رينج 50 جنيه.
أو 60 جنيه، عشان هي 3 متر الطول، وده الطول المعتاد أو الطبيعي بتاع الستيل بيبقى 2.44. دي عشان نخلي الشريحة تبقى قطعة واحدة ميبقاش فيها وصلات، ببدأ أجيب الستيل ال3 متر، ودي بيبقى شكله أشيك بكتير. ببدأ أحط الستيل يمين وشمال. وطبعا الفكرة دي بديل الخشب الشريحة ب320 جنيه. طبعا بتخلي الموضوع مكلف شوية، لكن انت لو عايز فكرة جديدة او مش حابب بديل الخشب، مش حابب تكلف، الموضوع ده هيبقى موفر جدا ليك، وشكله ظريف وشكله جميل، وتغيير عن بديل الخشب وبديل الرخام. طبعا الحائط ده واخد 8 ستيل 5 سنتي في 50 ب400 جنيه، واتنين بديل الرخام 1600 جنيه. وطبعا السيليكون هقول لك واخد قد ايه سيليكون، واحسبها لك على بعض دلوقتي عشان تعرف الحائط دوت تكلف قد ايه. ببدأ اقطع الشرايح اللي فوق الجزء اللي فوق الباب. عايز تسيب الحائط 3 يمين و3 شمال ستيل وتخليه على كده مفيش مشكلة. عايز تكمل بالطريقة دي، شوف اللي يناسبك ايه والاشيك بالنسبة لك ايه، انت اللي قاعد في المكان، فطبعا دي بتبقى عملية قبول. فانا بكمل فوق الباب بالشرايح زي ما حضراتكم شايفينها كده عشان اعمل الحائط كله. بعد كده الستيل بيبدأ السيليكون ينشف مش اقل من ساعة ونص ساعتين، وببدأ اشيل الستيكر عليه ومعجن عشان ما يبقاش فيه بروز، يبقى دفن زي ما حضراتكم شايفين. طبعا بتمعجن سكينة أو اتنين لحد ما الحائط يظبط معاك. أهم حاجة يبقى كله في سوا واحد زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا الستيل الدفن بيبقى شكله أشيك من الستيل البارز، فأنا ببدأ أسحب معجون عشان أخليه دفن جوه الحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا بعد ما بخلص المعجون بنسيب الحائط يعني ينشف كويس جدا، علشان بعد كده هترجع تصنفر، يبقى المعجون تأكد اللي هو نشف كويس جدا كده. أنا ظبطت المعجون يمين وشمال وبسيبه ينشف، وبعد كده برجع أصنفر كويس جنب الستيل. طبعا مش بصنفر الستيل عشان ما الستيكر ما يتشالش، بصنفر جنب الستيل. طبعا بصنفر كويس زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بجيب بلاستيك مط. طبعا يعني احنا عملنا لون هنا، هندي وش الاول بس بلاستيك مط، وبعد كده هنشطب نص لمع. طبعا احنا ما عملناش لون الحائط اللي على اليمين، ما كملناش نفس الشكل، علشان يعني انا من وجهة نظري اللون اللي على اليمين مش هيمشي قوي مع بديل الرخام. فانا عملت لون افتح شوية، وبعد كده بجيب الجوتن ببدأ أشطب الجنبين من اللون الفاتح بتاعنا. طبعا أنا استنيت لما الحائط البطانة نشفت، وبعد كده بدأت أفنشه الوش التاني بتاعه بالخامة التشطيب اللي هي ربع لمع أو نص لمع حسب ما تحب، زي ما حضراتكم شايفين كده. وممكن تديله أكتر من وش يعني مفيش مشكلة. ببدأ أدهن الجزء كله يمين وشمال، وبعد كده لما بخلص ببدأ أشيل الستيكر اللي على الستيل. طبعا يعني الحائط دوت واخد 5 سيليكون عظم ب500 جنيه، واتنين بديل رخام 1600 الواحد ب800، و8 ستيل 3 متر 3 سنتي العرض ب400 جنيه. تكلفة خامات الحائط ده في حدود 2500 جنيه. لو نزلت تسأل أو كده ولقيت فرق 100 جنيه مفيش مشكلة، ده فرق أسعار أو 200 جنيه، بس أنا بعرف حضرتك الحاجات دي ب2500 جنيه علشان لو أنت ما عندكش فكرة. طبعا ببدأ أفنش الحائط بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، بشيل الستيكر بعد ما خلصت. طبعا لما بتشيل الستيكر اللمعة بتبقى ظاهرة جدا، زي ما حضراتكم شايفين كده فرق بين يمين وشمال. بشيل الستيكر وبفنش الحائط بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، لأن الفيديوهات دي احنا بنتعب فيها عقبال ما بنجمعها ونعمل لها مونتاج،
وننزلها لحضراتكم ونعرفكم الأسعار، فأنت مش تخسر حاجة لو عملت لايك. وما تنساش لو انت مش مشترك في القناة ومهتم بمجال الديكور، اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. أشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم إن شاء الله.